السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في قناة تيمور حمدي. النهاردة جايبين لكم مجموعة من الأرقام والمعلومات من حول العالم، أتمنى إن هي تعجب حضراتكم إن شاء الله. ويلا بينا ندخل في الحلقة على طول. أكبر جيش في العالم من حيث عدد الجنود هو الجيش الصيني، بعدد جنود فعليين في الخدمة العسكرية 2,183,000 جندي. أقوى طائرة مقاتلة في العالم هي الطائرة الأمريكية F-22 رابتور، والملقبة بالطائرة الشبح نظرا لتخفيها عن أعين الرادارات. وللعلم الولايات المتحدة الأمريكية ما صدرتهاش لولا دولة ولا دول حليفة ولا دول ذات اقتصاديات عالية تقدر تدفع فيها فلوس أكتر من أي دولة أخرى. أقوى دبابة في العالم حاليا هي الدبابة ليوبارد A-72 الألمانية، واللي أخذت الصدارة قريبا من الدبابة الأمريكية M1A1 إبرامز. وعلى فكرة الدبابة M1A1 إبرامز هي دبابة قوية جدا وفعالة في المعارك بدون منازع، وبتعتبر الدبابة الرئيسية في الجيش المصري العظيم. وكمان بينتجها الجيش المصري بنسبة تصنيع 100% تصنيع محلي، ولكن برخصة من الولايات المتحدة الأمريكية. أغلى عملة في العالم هي الدينار الكويتي، اللي بيوصل سعر صرفه $3.33. أما بالمصري فهو 52 جنيه مصري. أغلى تليفون محمول في العالم هو تليفون فالكون سوبر نوفا 6، واللي بيوصل سعره ل 778 مليون جنيه مصري، وهو مصنوع من خليط من البلاتين الخالص مع الذهب عيار 24 قيراط. وموجود في ظهر التليفون ماسة وردية ضخمة، واللي بتملك الهاتف دوت زوجة الملياردير الشهير الهندي موكيش أمباني، وزوجة الملياردير موكيش أمباني اللي اسمها نيتا أمباني، مسماة أو ملقبة في الهند بالسيدة الفاخرة. أقوى الحيوانات ذاكرة بعد الإنسان هي الدلافين، لدرجة إن الدولفين يقدر يعرف صوت صديقه بعد انقطاع 20 سنة من آخر لقاء بينهم. أغلى حصان في العالم هو الحصان فوساشي بيجاسوس، واللي وصل سعره ل 65 مليون دولار أمريكي، واللي فاز خلال السباقات اللي خاضها في عالم احتراف الخيول ب6 سباقات ضخمة ودولية. أضخم حيوان في الكرة الأرضية هو الحوت الأزرق، اللي بيوصل طوله ل 100 قدم، وبيعادل الوزن بتاعه 150 طن، وبتوصل السرعة القصوى بتاعته ل 32 كيلومتر في الساعة. سبحان الله، شيء مهول. عبارة عن غواصة صغيرة بتمشي في البحر. أضخم سفينة في العالم هي السفينة HMM الجيسيرس، وهي سفينة مخصصة لشحن البضائع والحاويات، واللي بيوصل طولها ل 400 متر، والعرض بتاعها 61 متر، والغاطس بتاعها 16 متر. الغاطس دوت يعني هو الجزء الغاطس من السفينة تحت المية، وده طوله بس 16 متر. وقناة السويس المصرية قادرة على استيعاب أضخم سفينة في العالم دي، لأنها مرت من خلالها في 25 مايو 2020. وفي نهاية كل حلقة لازم نقول الحكمة بتاعتنا، وحكمة النهاردة: من باع النفيس بلا ثمن اشترى الرخيص بأغلى ثمن. في النهاية أتمنى الحلقة تكون عجبت حضراتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.